أبدع في طريقة حبه لها في الأفلام وفشل في الواقع. ثنائي هوليود المميز، سفيرة الإنسانية والعجوز الوسيم، براد بيت وأنجلينا جولي، يعودان ولكن بتبادل التهم أمام القضاء. فهل هي سنة محاكمات أزواج هوليود؟ يبدو أننا سنشاهد مسلسلا آخر من محاكمات النجوم على غرار أمبر هيرد وجوني ديب. تفاصيل وحقائق قد لم يسبق لك معرفتها عن براد بيت ستجدها هنا، فلا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. ما أن هدأت عدسات كاميرات الصحافة بعد 6 أسابيع من جلسات أمبر هيرد وجوني ديب، رفعت جميلة هوليود أنجلينا جولي دعوى جديدة ضد زوجها السابق براد بيت متبعة خطى أمبر هيرد. تندرج القصة ضمن قضية تتعلق بملكية معملهما الفرنسي للنبيذ. عادت أنجلينا جولي للنبش في الماضي وسرد قصة تعنيفها هي وأبنائها من قبل طليقها على متن طائرتهم الخاصة أثناء إحدى رحلاتهم في 2016. تفاصيل أبرزت من خلالها سلوكه السيء والعنيف، حيث ذكرت بدقة ما عقب إحدى مناقشاتهم على متن الطائرة من مشاجرات تطورت ليصل الأمر ببراد بيت إلى أن يبدي أسوأ سلوك له على الإطلاق، وتتحول الرحلة إلى صراخ ورعب للأم وأبنائها. وقد تدفع هذه التفاصيل هوليود إلى مراجعة تصنيفها لبراد بيت في الرتبة الأولى على قائمة أفضل الآباء في هوليود، رغم أننا سبق وسمعنا عن قصص الخلاف بين النجمين. ولكن توجيه تهمة العنف يعتبر بمثابة الضربة القاضية والاتهام الذي سيشوه تلك الصورة المثالية لنجم هوليود العالمي، اقتحام عالم التمثيل. ينحدر براد بيت من عائلة متدينة بسيطة، درس الصحافة ولكنه كان مهووسا بالتمثيل. قبل مدة قصيرة من نيل شهادته الجامعية غادر إلى لوس أنجلوس، وأخبر والده بأنه سيلتحق بكلية التصميم. والحقيقة أنه أمضى شهورا يعمل سائق ليموزين ينقل الفتيات بين حفلات توديع العزوبية. خلال تواجده بلوس أنجلوس حاول مرارا اقتحام ميدان التمثيل هناك، إلى أن شارك زميله في إحدى المشاهد في تجربة للأداء، ليتم اختياره في تحول مفاجئ للأحداث ويقوم بالدور عوض زميله، لتبدأ مسيرته كممثل بضربة حظ. إتقان للنجاح والفشل. النجم الذي أتقن إدارة حياته المهنية فشل بأن يبني لنفسه عائلة. لم يوفق قط في اختيار شريكته. فشلت علاقاته ال8 التي سبقت أنجلينا. لم يوفق ارتباطه بروبن جوفانز ولا خطوبته مع جيل شولين. حتى كريستينا أبرجيت ذات 18 عاما تركته في منتصف إحدى الحفلات من أجل رجل آخر. ولم تستمر علاقته بالمراهقة ذات 16 عاما جولييت لويس. وتكرر الأمر مع المغنية البريطانية سينيتا والعارضة جيت كابوليديك، حتى مرافقته للنجمة جونيث بالترو، ورغم وصفهم بالثنائي الذهبي إلا أنه لم يوفق. وأخيرا تزوج بممثلة هوليود جينيفر أنيستون بطلة سلسلة فريندز الشهيرة، ولكنه اتهم بخيانتها مع أنجلينا جولي عندما تشارك العمل بفيلم مستر أند ميسيس سميث. وبذلك تكون أنجلينا جولي آخر علاقاته إلى حد الآن، والوحيدة التي كون معها عائلة كبيرة تحتوي 6 أبناء. رغم فشله في تدبير أموره الخاصة، نجح براد بيت بأن تكون له سيرة مهنية حافلة. بداية شهرته العالمية انطلقت مع نجاح دوره كراعي بقر متجول. بدأ بعدها في حصد النجاحات والجوائز وارتقى سلم النجومية. اكتسب شهرة كانت لجاذبيته دور فيها، حتى أن ماليزيا منعت عرض صوره لكي لا تتزعزع نظرة رجال ماليزيا لأنفسهم. هو أيضا نحات من الدرجة الأولى. دخل عالم منتجات التجميل وأطلق خطا للعناية بالبشرة، واهتم بالأنشطة المعمارية والأعمال الخيرية الإنسانية. آراء ومواقف. كان لبراد بيت عدد من المواقف البارزة، فإلى جانب مساندته الصريحة لباراك أوباما وجون كيري،
أعلن دعمه التام لزواج المثليين. ففي عام 2008 تبرع براد بيت بمبلغ مالي للحملة المناهضة للمقترح 8 المتعلق بالتصويت على قرار زواج المثليين. من أشهر أقواله: عليك أن تخسر كل شيء من أجل أن تحصل على كل شيء. فهل سيطبقها الآن في قضيته ضد أنجلينا جولي؟